لاني عندي ثلاث ولاد صغار لهم 3 سنين. مسكين، شو مسكين. هلا ما تحمقنيش. خوتي توانسة راه عندهم partie مع بريزيل. لا، ما نهدرش عليهم، هذو واعرين هذو، ما نهدرش معاهم. الله. ما يقدرش يكلاشي توانسه. يسهل، الله يسهل. دير لهم كيما هكا يشنفوا واحدهم تسب كناين. ولا هادو هما خوتنا تاع الصح، ما يزحفوا ما والو، ماشي موسوسين، non. لا لا لا، حنا ما كنديوش عليكم، قولوا اللي بغيتو. الشعب الجزائري يخرج في مظاهرات حاشدة للمطالبة بالصحة. عاد بداو كيفيقوا، عاد بداو كيعيقوا، عاد بداو كيحلوا عينيهم. اجيو نشوفوا هاد الشعب الجزائري كيفاش خرج. البروفيسور هذا صاحبي بدا ديتورنات من البروفيسور، ما فهمتش شكون اللي دار المرضي، ما بغاوش حتى يعطوني compte rendu تاع مرضي. دارت l'opération le premier jour، دارت l'opération، الجرح يطلق بالكاع اخر، بالكاع بالكاع. ما شدهم، قلت لهم اخاوتي عندي ثلاث ولاد صغار لهم 3 سنين. مسكين، شو مسكين. ومن بعد وصل لها مسكينه، دارت الله يحبس قلبها شوالي في l'arrière. من déchocage هي الهضره. هو الرجل. أينكم يا شباب الجزائر؟ فينكم الشباب؟ واش هادشي عندكم عادي زعما ما تخرجوش تهضروا على حقكم؟ علاش الشعب تحاسبوه؟ الشعب له يتحاسب. وزير يجيبه. كيتقطع اللايف اللي داير هذا دابا، ما صورش عادي فيديو للاسف للاسف. هما شوف فين عايشين حاضرين. المروك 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 فاز في المقابله، المروك ان شاء الله نفوزوا عليه، ان شاء الله نربحوا المروك. الهدف ديالهم هو المروك. ندوزو الفيديو اخر. من عندي الجزائر كي تربح المروك كي ديت la Coupe du monde، وصرفها كيما حبيت. انا كي الجزائر تربح المروك انا ديت la Coupe du monde. صافي، الهدف ديال هاد راس المصاصه هو انه يفوز على المروك، صافي، داك هو الهدف في الحياة ديالو، هو يفوز على المروك. حنا كاع ما سامعين به. صعبت la Coupe du monde. لا حول ولا قوة الا بالله. ندوزو الفيديو اخر. هاويا رسميا نفات تذاكر مباريات المنتخب الوطني الجزائري في كاس افريقيا اللي غادي نلعبوا مع بوركينا فاسو، مع السودان، مع غينيا استوائيه. رب العالي، انا حاجة باين نفهمها غير حاجه، شكون شراهم؟ سؤال سؤال جواب، شكون شراهم؟ ما كاش. انا دركا نسنيي لك ما كانش جزائري شراهم. نقولوا صح، نقولوا سيدي كاين 100 واحد يا سيدي، 100 واحد، بصح نفات complet، ça y est غادي نلعبوا ستاد مبلع دركا، ستاد مبلع في الله. بصح شكون اللي شراهم؟ مشكل شكون شراهم؟ ما كانش جزائري شرا. حنا رانا عدم الدارزين، كيفاش غادي نروحوا؟ est-ce que نروحوا par route؟ est-ce que نديروا فيزا نروحوا؟ ما حكرتو. نروحوا par avion؟ est-ce que مازال ما فهمتش انا والله، ما حنا مازال ما عرفناش رواحنا كي رانا دايرين. اليوم صباح قال لك نفات التذاكر. دوكا زعما اشقاء زعما تاع رجال. والله الا كون هادشي قانوني تنشريو ونعاودو نبيعو لكم ب 100 دولار، ب 20000 الف درهم، كتشري ب 100 درهم، ولكن هادشي ماشي قانوني، ما غاديش نديرو، ما كنصحوش باش يديروه الناس. ملي يكون قانوني علموني نخدم في هاد الخدمة هادي باللي تكون يردوا. المهم حنا هاويا رسميا نفات تذاكر مباريات المنتخب الوطني الجزائري في كاس افريقيا اللي غادي نلعبوا مع بوركينا فاسو، مع السودان، مع غينيا استوائيه. مالك حقرتي الجمهور ديال السودان وديال بوركينا فاسو وكذا؟ شراو التذاكر كاملين. رب العالي. بقاو نتوما ناعسين. انا حاجة باين نفهمها غير حاجه، شكون شراهم؟ خوتي توانسة راه عندهم partie مع البرازيل. البرازيل، كلنا البرازيل، فيهم العياقات توانسة. خوتي توانسة راه عندهم partie مع البرازيل. لا، ما نهدرش عليهم، هذو واعرين هذو، ما نهدرش معاهم. ما يقدرش يكلاشي توانسه. سهل، الله يسهل. دير لهم كيما هكا يشنفوا واحدهم تسب كناين. ولا هادو هما خوتنا تاع الصح، ما يزحفوا ما والو، ماشي موسوسين، non. لا لا لا، حنا ما كنديوش عليكم، قولوا اللي بغيتو. توانسة يقدروا يدخلوا لعندكم. ما نضحكوا معاهم يضحكوا معانا normal، ما يزعفوش كاع. هادو هما خوتنا، مش كيما هادوك يا رب العالي، تهضر معاهم يبداو يسبوا غير وحدهم، هذا ما يعرفوا غير يسبوا يا رب العالي. توانسه. مغاربة يعطيكم الصحه. نتوما vrai خوتنا، والله لا نتوما vrai خوتنا، خير من هذوك الشكيل، والله لا شكيل غير ما على باليش. الله يسقم حوالنا نتوما وحنا. يسقم حوالنا ان شاء الله ملي ديروا عقلكم وتعترفوا بمغربيه الصحراء، وتما نشوفوا، تما ال dossier غادي يكون بين يدينا ونشوفوا ان شاء الله. نكونوا خاوه خاوه دائما، اقسم بالله. كيديروا هكا يزحفوا كناين شيرات عقلية تاع النساء عندهم. اي نتوما خوتنا في الدم، غادي تربحوا مع الارجنتين، غادي نسيبورتيكم، غادي نسيبورتي. خسروا خطره خسروا. تخسروا ان شاء الله، ان شاء الله الله تترصى بالله. بغينا تعليم، بغينا نعيشوا بحال الناس، بغينا صحة، بغينا تعليم، بغينا نعيشوا بحال الناس. حيد من وجهي، انت اللي جاي تخلع كتورة الكبرى جاي. شوف دابا راه خص اللي كيقد بحال هذا الشيء خصو اشد العقوبه. علاش؟ اش كتبوا هنا؟ فيديو مسرب من حبس عكاشة اليوم لشباب جيل الزيد، وهو مصوب بالذكاء الاصطناعي. عكاشة دايرين لهم الليد هنا خضر، عكاشة هذا هاز راسو الفوق ودايرها، واش هو ما كيشوفش؟ اللي هذا حابسه هنا، التصفيق كيديرها وكتسمع التصفيق. راه خص غير شي لمسات كتعيق بالذكاء الاصطناعي، ولا صعيب دابا باش تعيق به. شوف يدين هذا اللي ما لابسش هذا، ركزوا مع يديه كيدير ها انت كيديرها والتصفيق كيتسمع التصفيق. بغينا تعليم، بغينا نعيشوا بحال الناس، بغينا صحة، بغينا تعليم، بغينا نعيشوا بحال الناس. ركزوا عاود على الصوت، ركزوا على الصوت. الهضرة كيف قال ليها؟ حيد من وجهي، انت اللي جاي تخلع. حيد من وجهي، انت اللي جاي تخلع. هادي راه اللهجة ديال ماشي ديال كازا، ماشي ديال الرباط، ماشي. وجهي، انت اللي جاي تخلع كتورة الكبرى جاي. اذا خص attention، انذار ماشي تحذير الناس اللي كيصوبوا بحال هادشي. ها غادي تمشي صيفطوك لعندهم باش دير معاهم باش تحضر معاهم لداخل تما، عارف اش كدير. يا عمي تبون، رانا جايين طالبين منكم السماح يا عمي تبون الا قلقنا لكم الوالدة البارح. فرنسا زعما. على الشيء اللي داروه الشباب تاعنا في خاوتكم بالتبني في تشيلي. الله غالب يا عمي تبون على التيفو هذاك تاع تيزي وزو. هيا بينا الى المونديال، هيا بينا الى المونديال. دابا جاب لهم الله راه كلاشاونا بديك هيا بينا الى المونديال، هي راه كلاشاو ريوسهم. هيا الله يعفو عليهم. ندوز الفيديو اخر. قولوا للكرغولي المغرب qualifié. قال لك ابتسامة ترجع لك كيما حيوانات، كما شتي حيوانات كاع ما تضحكش. شتيك اختي وليتي تفرحي وكتضحكي. وا parce que كشغل فيها مع حيوانات، عزيز عليا بزاف حيوانات فاهم، وخصوصا الكلاب عندي مفضل تاعي انا كاع. راه كاع الجزائريين عزيز عليهم الحيوانات، خصوصا الحمير هما ماشي الكلاب. هادي جراو عليها والديها ولقات الخير في المغاربة ياك. في صوالح خا يكون كيما انا عايشه بحال اللي عايشه في داركم. خليو هذا الفيديو فينا هو، فينا هو، خلي لهذا الشيء نحتاجوه ندوزوه في فيديو بوحدو. ندوزو الفيديو اخر. والله حتى النظام عندهم اهترى الدراري، من يلقاونا حنا خرجنا من مطالب الاصلاح الصحة، تبون خرج سيدي واحتفل باول فوج ديال التخرج ديال الممرضات عندهم تما في الجزائر. والله الا بحال الممرضات. زعما راه الصحة عندنا حنايا بحال الصحة عندكم نتوما. خويا حنا راه حنا هما الرابعين عالميا، اما نتوما راه ما دزتو غير بالدراع وبقيتو تسناو تدزتو على حساب الصومال، والدليل انكم فرحانين بالتاهل. انتم غتشوفوا الاستقبال ديال بصح، ولكن استقبال ماشي التاهل لكاس العالم، استقبال ديال اننا ربحنا كاس العالم في الشيلي. ندوزو الفيديو اخر. جلال مسؤول مغربي من أمام البرلمان الأوروبي غادي يكشف على واحد المفاجأة بخصوص قضية غلق ملف ديال النزاع المفتعل حول الصحراء المغربية. غادي نشوفوا هذا الشيء بالفيديو وغادي نشوفوا الرسالة اللي كيوجه هذا المسؤول اليوم إلى القاطنين بمخيمات تندوف وللأصول ديالهم من المملكة المغربية ماشي الشتات. غادي نشوفوا كيفاش أن اللعنة ديال المملكة المغربية أصابت جنوب إفريقيا. كارثة الإخوان والأخوات اللي غادي نوقفوا عليها. كاع اللي تبع الكراغله ما خرجت ليش حتى نعيمات كما كنقولوا، سواء تونس ولا جنوب افريقيا. شوف حالتهم كي تشفي العدو بالحجة وبالدليل، وكيف ما كنقولوا دائما الطريق ديال الكابرانات كحلة. غادي نوقفوا عند هرقاوه هنا في المملكة المغربية وغادي نسلطوا الاضواء على الكوارث والتخبط ديالهم بناء على مجموعة من الفيديوهات. غادي نوقفوا كذلك عند عزيز الرخيص اشنو غادي يقول في تناقض. عاودي اش غنقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله. كثرت هرقاوه وكثرت الكراغله عندنا هنا في المغرب. راه يجب مراقبة الامر ويجب خص الغربال. راه هرقاوه والكراغله، الكراغله المسمون بهرقاوه، راه الكراغله عندنا ديال المغرب راه بداو كينتشروا، بداو كيكثروا، بداو كيعمروا الناس باش ينضموا ليهم. خص يشوفوا واش يديروا. الاخوان وصلنا اخر هذا الفيديو، ما تنساوش جوج les vidéos اخرين تفرجوا فيهم هنا. تحياتي لكم، ديما مغرب من طنجه الى الكويره، ديما مغرب ولا عزاء الكراغيله، دائما تحت شعار الله الوطن الملك. السلام عليكم.